سوضا سلسلامي ورشك وتمورتي ورشك وتمورتي درار القبايل فينا يغدن واثماتني درار القبايل فينا يغدن واثماتني مرسيو إيد فلاوان خاص بدلت صفة بذميمة جرجار دنورا سيوان إي مازيغان دار رويم مغرق ماغ درع ياسن وينك ليلان دي عداونيو الزول فلاوان مرحبا يسوان عسلام نوان مرحبا يسوان غرنا السكيت ثمغرانتا السكيت ديال ناير هاد سينيغ صح العيد نوان كل مازيغان مرة الجزائر كل مازيغان مرة اندلان دي تموت الجزائر نغد تموت النظام هاد سينيغ العيد دا مقران العيد دا مربوح اد ياوي الخير ان شاء الله اد ياوي البركة ان شاء الله يناير دا مربوح اد ياوي الصحة الهنا ادياوي الغلا ادياوي البركه ان شاء الله ادياوي اسد الفرح دا مربوح ان شاء الله هادي يكس الحزن دين تموت الجزائر هادي يكس الحزن يوينا الساكي في 2971 فات دو يناير هاد سينيغ صحة العيد نوال مرحبا يسوان غورنا ان شاء الله تيل الليل ان شاء الله ادياوي تيل اللي دي تمورت الجزائر تيل اللي اشو نبغان قدود الجزائر تيل اللي اتساكي از نقردش يطوح sur l'histoire je suis pas spécialiste dans l'histoire je laisserai les gens qui sont dans le domaine des historiens, des écrivains, des journalistes qui vont parler de cette fête ancestrale. نكي السكي هضره في العوايد النار العوايد نزيك شو خدمن مولنا زيك شو خدمن الامازيغيين زيك شو تشانس سوبان بور يناير انا جزائريه واحتفل بكل المناسبات الدينيه والوطنيه والتاريخيه وسوف أحتفل اليوم بيناير التاريخ وحضارة أصيلة تاع بلادي وتمتاز عبر العصور هي الهوية نتاعي والهوية تاع جغرافيا نتاع الأمازيغيين في شمال إفريقيا. وحنا ماذا بينا كالمؤرخين ان شاء الله وليزيستوريان يتكلموا بزاف على هذا التاريخ العظيم في دولة شمال افريقيا في الدول الامازيغيه مهما كان الامازيغيين يعني عبر العصور داروا التاريخ نتاعهم وداروا كفاح عظيم مع الروم ماذا بينا كاليزيستوريان يتكلموا على هذه الثقافه وهذه الحضاره وهذا وشفت بليك يعني نتأسفوا ما كانوش بزاف دي كونفيرونس دي ديبا à travers cette histoire على هذا اللي أنايا قررت نحتفل بهذه المناسبة على طريقتي بما أن le premier jour de l'année du calendrier agraire utilisé par les Amazirs depuis l'Antiquité à travers l'Afrique du Nord, fêté selon les régions 12, 13 et 14. Alors, il y a des gens qui le fêtent le 12, il y en a qui le fêtent le 13, il y en a qui le fêtent le 14. Nous, on suit le calendrier julien de Jules César. Il correspond au premier jour du janvier du calendrier Jules César est décalé de 13 jours par rapport au calendrier grégorien. La dotation romaine, comme les Romains ils ne sont pas christianisés, christianisme par rapport aux grégoriens, tout ça ça correspond à l'année julien. Et بما أنا قلت لكم مانيش مختصة في التاريخ ما أنا ندرس التاريخ ونحب التاريخ نخلي هذه الخصوص هذه
للمؤرخين قال لك اسألوا أهل العلم إذا كنتم لا تعلمون. أنا نعرف بليك الأمازيغيين هما سي دي زاغريكولتور ويحبوا الأراضي تاعهم ويحبوا الفلاحة ويتقنوا في الفلاحة ويحبوا الغلة ويحبوا الغلة. على هذا لاني جانفي يناير سي لا فان دو لوبور نتاعهم. alors pour renouveler la réserve نتاعهم لا ريزيرف الغله نتاعهم يذبحوا ويغسلوا هذيك الجهه ويذبحوا جينيرالمون يقول لك سردوك يقول لك دجاجه وسيلوا الدم باش العام يكون لهم مربوح يكون لهم مسعود ويكون لهم تجيهم الغله مليحه ويحبوا هاد الناس كانوا يحبوا الاراضي نتاعهم على ما والامازيغيين ينتموا لشمال افريقيا ونسيبوا الامازيغيين من سيوا المصريه في مصر وفي في الحدود الليبيه ونسيبوهم في مصر من شرقا والجزر الكناري غربا والمحيط الاطلسي غربا في المحيط البحر الابيض المتوسط نسيبوهم في الجزائر. كاين دي ديالكت كاين لو كابيل كاين لو شاوي كاين بني مزعب كاين زناتيا كاين الشاويه الشنويه بليتو باردون. في المروك كاين الريف كاين الاطلس كاين سوسيا. في تونس تسيبي الجربيه تسيبي الشاويه تسيبي في ليبيا نسيبو في التوارق في ليبيا في بوركينا فاسو لحقوا حتى البوركينا فاسو في السود في الصحراء الكبرى هادو ما كاع لحقوا ليهم الامازيغيين. voilà ce que je peux parler par rapport à l'histoire c'est des recherches que j'avais trouvées sur internet. بما ان الامازيغيين يحبوا الارض تاعهم ويتقنوا في الارض تاعهم وكانوا ياكلوا من الغله نتاع الارض تاعهم انا اليوم حضرت بعض الأطباق تقليدية أصيلة سي دي بلا دو تيغوار اللي كانوا ياكلوا فيهم الامازيغيين باسكو ما درتش الطعام الابيض باسكو الطعام الابيض جا ان سياكل من بعد. بان الامازيغيين كانوا ياكلوا بزاف الطعام تاع البلوط كانوا ياكلوا بزاف طعام تاع الشعير لورج هو سكسو الطمزين وكانوا ياكلوا بزاف الطعام تاع القمح. الوغ انا جبت اليوم الاطباق التقليديه تاع الامازيغيين واش كانوا ياكلوا. هذا الشعير سكسو الطمزين هذا القمح سكسو لو بلي سكسو السردن هذا الطعام تاع البلوط. فوالا لي تري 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 بون سي تري بينيفيك. بما ان الامازيغيين كانوا ياكلوا بزاف طعام تاع البلوط تاع القمح يردن سكسو الطمزين. وهذا الطعام تاع الزعتر بالزعتر مخدوم. وهاوليك لي كاليتي تاع الكسكس. هذا الكسكس او مايز هذا لو كسكس à l'orge bio du Kabylie à l'orge et à l'orge de paille. هذا سي لو كسكس du maïs sans gluten اللي عندهم الحساسيه تاع الجلوتين. هذا سي لو كسكس تاع لا لافوند هو الكليل سي très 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 bon mais il est un peu amer, il est un peu il faut rajouter du sucre parce que la lavande elle est trop bonne mais elle est trop fort. لازم نزيدوا له شويه تاع السكر. سي toute la nourriture تاعهم سي à la base du blé et des pâtes. هذا الخفاف البغرير. ما ننساوش درت شويه تاع روينه. فوالا روينه سي avec العسل الحر. هذه التراز هي فيها البندق فيها اللوز فيها الشوكولا فيها البونبون فيها الكاوكاو. هذا 13. الناس يقول لك il faut avoir 13 choses à l'intérieur par rapport au chiffre 13 parce que قلت لكم au début par rapport au calendrier julien et le calendrier grégorien. Le calendrier julien il s'arrêtait jusqu'au 12. Par contre le calendrier grégorien ils ont avancé, ils ont parti jusqu'au 13-14. Parce que si on voit maintenant au niveau de la Russie, au niveau des pays de l'Est, نحتفلوا بيناير
يحتفلوا بيناير، مي سي لو 14. الوغ الامازيغيين باش يختلفوا مع هادوما لي رومان ولا الاخر الكالندريي غريغوريان يحتفلوا لو 12. الوغ سي بور سا كو يا دي جون كي فات لو 12 13 et le 14. وهذا 13 ça fait partie du chiffre 13. وين حنا كنا نعبروا لو 13. بما انه قلت لكم هذا يانا اوسي 13 7 7 الحوال. C'est vraiment c'est très très bénéfique. Il y a les fèves, il y a la tardé ou Sauvessal et tout. البيض تيملالين. Il y a 7 choses à l'intérieur. كاين واحد الحكايه راني حابه نحكيها لكم. هي قصه سي اون ليجوند يحكوها في يناير، يحكوها لنا وحنا صغار في نهار تاع يناير. سي توجور اون غرومير ولا الجده اللي تحكيها autour d'une table تاع يناير. هذه القصه سي اون ليجوند اللي تحكي بلي يا اون مراه كبيره une personne âgée عجوزة حبت تخرج بالمعيز تاعها ترعى في الغابة، مي خافت تموت من الرعدة والشتا. على دوموندي ليناير، قالت له يناير راني حابة نخرج نرعى بالمعيز ديالي، لو كان تقول افورار يسلف لك نهار باش هذاك نهار ما يكونش فيه الشتا والبرد باش المعيز تاعي. راح يناير دوموندا الافورار سي مات فيفريي، دوموندا له نهار، قال له لا تسلفني نهار باش تطل فيه سميشه ايتو. ناض افورار سلف نهار يناير. خرجت العجوزه في يناير ترعى بالمعيز تاعها، وهذاك نهار ربي مد سميشه والجو شباب ايتو حال شباب. دارت العجوزة كملت مع المعيز تاعها، دخلت قريب تدخل لدارها، قالت له سبت يناير، قالت له تيان، قالت له انت يا رحت عند افورار سلفت له نهار وانا يعني كملت الرعاة تاعي ندخل وشح فيك فوالا ما درت لي حتى حاجه، ما درتليش مزيه. ناد يناير واش دارلها؟ قالها بون هكذا يا فم العار يا العجوزه فم العار، راني رايحه اليوم تشوفي واش حيصرالك. فينالمون من قبل ما تلحق لدارها ناد يناير دار شتا، دار تبروري، دار الرعدة، دار الاخر الجو قاسي بزاف. هذيك العجوزة ماتت مع المعيز نتاعها، وقالها فوالا تستهلي يا العجوزة يا مفم العار. هذه سي اون ليجوند، قصة شابة يحكوها لنا وحنا صغار. قلت لكم autour d'une table لا تاب تاع يناير. et généralement la table تاع يناير c'est toujours un plat à base de pâtes، سواء البركوكس، سواء قطع ورمي، سواء طعام تاع شعير.